ابتديت فعلا افكر في الحياه دي بشكل تاني، ابتديت يعني احافظ على اللي باقي واخلي بالي، ابتديت انسى حزني وانسى همي وانسى جرحي وانسى كل اللي ساكن في قلبي، ابتديت افتح صفحه جديده مع الايام، افتح صفحه جديده مع الذكريات، انسى الحزن اللي ساكن ومعشش في القلوب من زمان، وابتديت اعمل حسابي من اللي بيسموه ظروف، وابتديت افهم بعقلي مين نهاني ومين بدأني، مين في وقت الفرحة جنبي ومين في وقت الشدة بعني، ابتديت اعرف حقايق من زمان كانت غايبة عني، زي مثلا لما كنت ادخل سريري كنت واثق اني اصحى، النهاردة اليوم بيجي زي الموت في لمحة، لما كنت اعيا تملي كنت واثق رح اخف، لما كنت ابكي دموعي كان مثالها في يوم تجف، كنت بحسب عمري 10 لسه جاي الضعف ده، خد مني الالم احلم كتير، لما كنت بحب حاجة كنت بعشقها بضمير، كنت واقف الليل بطوله في انتظار اخترنا لك، عدى عمري ولسه بستنى اخترنا لك، علموني ان اختياري مش بايدي، اكتفي بدور المشاهد، قالوا لو نفسك في حاجة قولها، قول اسرارك وبعلو صوت، قول اللي ساكن في قلبك قبل ما يفوت الاوان، قول الحزن علم وعشش جواك ايه كمان، قول اسرارك اللي كاتمها، قول احلامك قبل ما يفوت الاوان، تبقى وسط الخلق جامد، كنت بكتب عمري صفر وجنب واحد، واما فجأة الدنيا بدأت لطشت اتحنيت، انا اللي باقي من سنين، وفجأة كل مشاعر فيا اتشخبطت، اللي كانوا ملايكة طلعوا شياطين، دارت الدنيا ولفت مرمطت، سهل كانت بتاخد سهل شمال يمين، اللي كان في طفولتي معدود بهجتي هو نفسه اللي خلى الحزن فيا ساكن ومعشش من زمان، واللي مشوا وسابوني واللي عرفوا يكبروني واللي عرفوا يخوفوني واللي رسموا الخوف عليا واللي رسموا الحزن جوايا، والصحاب اللي بقالهم كام سنة ولا يعرفوني واللي شدني لطريقها واللي سميتها صديقها واللي حبتها لغبائي واللي حبتني لغبائها، كنت فاكر اني باقي للي لسه سلم يوم عليا، للي خلاني في وقت احزاني يميل عليا ويكتر الحزن جوايا، اللي سابني وغصب عني قلت له انت وحشني، ليه سبتني، ليه بعتني، ليه في وقت احزاني ما لقيتكش، كنت فاكر اني باقي، كل دول كان ليهم مصيرهم ضحكة الدنيا عليهم، بغبائي فكرت تاني قلت ارجع للي حبيته الاولاني، كنت ساذج في فكري ما كنتش عارف ان الحزن بيولد حزن تاني، كنت فاكر انه خلاص هيسامح، بس الصراحة ما بقاش مسامح، فقلبه شايل من جواه سنين عدت عليا ومن عمري كمان، لسه ببكي، لسه بقول موالي، لسه بقول احزاني، لسه الحزن ساكن من زمان، كنت بعد فرحتي وكنت بعد دمعتي، كنت بقول الاسرار اللي كانت في قلبي، عدى عليا كام صديق كام حبيب، حبيت كام انسان وسابني وبعني في المحنة كمان، حبيتهم ومعدودين وفي القلب محفورين، كتبت عليهم كلامي ورسمت على الجدران احلامي، ليه سابوني ليه باعوني ليه فاتوني، ليه في وقت الصعب ما بلاقهمش، ليه في وقت حزني بيسيبوني ويبعوني، عملت فيهم ايه، سميتهم احبابي وسميتهم اصحابي، قولولي انتوا فين، ليه في وقت احزاني مش بنلاقيكم، ليه وقت همي بتبعوني بتسيبوني، خدتوا ايه وهتاخدوا ايه، عدى العمر الجميل وبيعدي كمان، ودلوقتي عايش وسطيكم، بكره مش راح تلاقوني، بكره راح وتكون ذكرى جميله، ذكرى عدت على قلوب طيبين حبوا ولا انتظروش حب زيكم، بدون مقابل بدون حياه، عدى العمر الجميل ولسه بقول اسراري، لسه فيا حبه اماني جوايا،
لسه فيا شوية معاني في أنيتك. لما باجي أمشي في حتة بيقولولي حضرتك، حط نقطة ألف ألف وشرطة واسمي جنبه، زادت الدنيا ألم والمسؤولية. أنا اللي كنت بشكي ليهم النهاردة بيشكو ليا. ابتديت أفهم شوية مين معايا ومين عليا، اللي بعدوا بعدوا من غير حتى مقصد، واللي قربوا كان بقصد المنفع. ابتديت أفهم الدنيا وخيالها، وابتديت أتعلم الدرس وأقول في بالي عد عمري عليا لناس اديتهم الأمان وبعوني في وقت الزحام، وقت حزن المليان اللي عشش في القلب من زمان.